على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم إني أسألك بمعاقد عزك على أركان عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم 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 وذكرك الأعلى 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 وبكلماتك التامات أن تصلي على محمد وآله وأن تفعل بي ما أنت أهله.